اسمع حوزاتك. واش موسى؟ واش مهدي خويا، ça va انت؟ راكم لاباس؟ راكم ملاح صاحبي؟ اليوم الصباح نقلبوا والله عليك. كنت نصلي في الجامع الدور، صليت الدور وخرجت. مصلى؟ إيه، احنا ما صليناش. نسيت ها؟ معليش. معليش يا خويا موسى، راه صلي خويا، صلاة هي صح، l'essentiel الحالة لاباس. والله غير الحمد لله، الملقى العشية صاحبي. في امورات. إيه، قال إن شاء الله حبيبي. هي ان شاء الله. ما ندخلوش نصلوا. بدي روح صلي يا اخواني، صلي عاود وليت القليل. كيف نصلي وحدي؟ انت ما تصليش؟ عادي ما نصليش انا يا موسى. صح يا اخو، فهمني برك، الصلاة لازم، علاه ما راك تصلي؟ عادي يعني دايراك احلى يا موسى، انا واش الصلاة عندي، انا نصلي ولا ما نصليش كيف كيف يا اخو. يا اخو ربي يهديك، والله بك حاجة، انت راك قانط من رحمة ربي، راك فاهمني؟ والله غير قانط من رحمة ربي، مهما اذنبت تعود الى الله، ديرها مليح في بالك صاحبي، راك فاهمني؟ ونزيد لك خويا، ونزيد لك حاجة خويا العزيز، راك فاهمني؟ ثبت عن النبي قول عليه الصلاة والسلام انه قال: لو لم تذنبوا لذهب الله بكم وجاء بقوم يذنبون فيستغفرون فيغفر لهم. سبحان الله. راك فاهمني؟ سبحان الله. ايه، نوض نوض نروح نصلوا، نوض نوض نروح نصلوا خويا العزيز، نوض. الله يهدينا ويثبتنا. ان شاء الله. روح المسجد صلي وتوب الى الله. ربي قال: قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله. وانا نقول لك حاجة، اياك واياك ان تقنط من رحمه الله.